Bonjour chers élèves. Aujourd'hui, Inch'Allah, غادي ندويو على récurrence. Donc, هاد récurrence ديما محطوط في les examens nationaux. Donc, quel que soit كانت suite géométrique ou bien suite arithmétique. هو واحد الكيسيون اللي ديما تقريبا كنبداو به في لي سويت. بغيت اليوم نتكلم على الريكيرونس مزيان ونشرحوه ان شاء الله ما يبقاش عندكم فيهم حتى شي مشكل. اول حاجه غادي ندوي عليها U1 plus 1. في U1 plus 1 في الناسيونال دونك عندنا A UN plus B, هذا premier type وهذا deuxième type. UN plus 1 est égal à UN plus B على CUN plus D. دونك هاد لي دو تيب هما اللي عندنا. هذا غادي نقولو ليه الكا 1 وهذا الكا 2. بيان سور ملي كيعطيونا سويت ريكورونت اللي ديجا دوينا عليها في الفيديو اللي سبق، الوغ كيعطيونا مع البروميي تيرم سوا ديزون بلي ان هنا البروميي تيرم عندنا هو U0 est égal واحد لو نومبر، وهنايا حتى هنايا U0 est égal واحد لو نومبر. داكوغ. الوغ رابيل عاوتاني دونك ديجا كنعرفو لونسومبل n. دونك عندنا لونسومبل n اللي هو لونسومبل دي زونتي ناتوريل يعني الاعداد الصحيحه الطبيعيه. عندنا 0 1 2 الى اخره. وعندنا لونسومبل ان ايطوال دونك 1 2 3 الى اخره. داكوغ. بون الكيسيون ناخدو كيسيون من باك الباك ايكو 2010. دونك هنايا راه بحال دونك حتى سيونس اكس ممكن انهم يتبعوا هاد الشيء اللي كنشرحوه على الريكيرونس. الوغ دونك شنو عندنا U0 est égal 2 وعندنا pour tout n appartient n. دونك عندنا U1 plus 1 est égal 5 sur 6 UN plus 1 sur 6. D'accord, la question montrée par récurrence. Montrée par récurrence pour tout n appartient n UN كبر من واحد. داكوغ. الوغ دونك شنو كنعنيو بهادي؟ كنعنيو بلي ان باش نمونطري هادي يعني راه معنيت هادشي ان U0 راه كبر من واحد و U1 حتى هو كبر من واحد، U2 كبر من واحد الى اخره. دونك هادو كاملين يعني اي ان ابارتيان هاد الان دونك ما لا نهايه من الاعداد كاملين راه كلهم سوبيريور ا 1. بيان سور حنا ما غاديش نقدروا نجيو دابا ونكتبوا غير هادشي ونجيو نقولوا عليه، مي خصنا نبينوا يعني نمونطريو بلي ان راه ديما UN كبر من واحد. كيفاش كنديروا؟ عندنا 3 زيتاب. عندنا 3 زيتاب مهمين. ليطاب الاولى اللي غادي نسميوها المرحله ديال التحقق. الوغ شنو كنديروا في هذه المرحله الاولى؟ الوغ بوغ n est égal quoi est égal 0 هو اول نومبر كاين هنايا. دونك الا كان عاطيني لونسومبل n دونك كنبدا بزيرو كيف ما قلت هنايا. دونك مناش كنا بادين في لونسومبل n بزيرو، ولكن في n ايطوال راه غادي نبداو بواحد. دونك كنكتبو pour n est égal 1. alors pour n est égal 0 on a quoi? on a U0 supérieur à 1. علاش عندنا U0 كبر من واحد؟ علاش؟ car U0 est égal 2. d'accord. دونك احنا في المرحله الاولى سالت. دونك بيان سور هادي اي فيريفيي بور ان ايت ايغال 0. دونك هاد البروبوزيسيون يعني هاد العباره هادي اللي قدامنا راه UN بصح كبر من واحد لقيتها اللي ان ايت ايغال 0. بون سوا ان ابارتيان ان. دونك شنو كنديرو دابا؟ سوا ان ابارتيان ان غادي نسيبوزيو بلي اننا UN supérieur à 1. alors supposons que UN supérieur à 1 غادي نمشيو نمونطريو UN plus 1 دونك اللي من ورا n. الوغ ردوا معايا البال. دونك عندنا 0. شكون هو العدد اللي من وراه؟ العدد اللي من وراه هو واحد. شكون من ورا العدد واحد؟ جوج. شكون من ورا العدد جوج؟ 3 الى اخره. دونك حنا الا كنا في لونسومبل ان
نفترضوا بلي ان واحد العدد سميتو ان. دونك شكون هو العدد اللي من وراه؟ ديما كنزيدوا واحد. دونك غادي تكون عندنا ان بلس 1. داكوغ. دونك يعني supposons que un supérieur à 1 غنمشيو نمونطريو لانديس اللي من وراه. دونك شكون هو؟ دونك نمسحوا هادشي. الوغ من بعد ما مسحنا هادشي قلنا supposons que un supérieur à 1 montrons que un plus 1 supérieur à 1. D'accord. Donc هنا في هذه اللي كتشوفوا هذا في البروميي كا. البروميي كا اللي كتشوفوا هنايا دونك هذا عندنا 5 sur 6 u1 plus 1 sur 6 هو في البروميي كا. في البروميي كا كنمشيو نيشان كنديرو غير لونكادرومون، يعني ما كنمشيوش كنديرو الديفيرونس. كاين دو تيب باش نمونطريو في الريكيرونس، كاين عندنا لونكادرومون وعندنا لا ديفيرونس. دونك غادي نمشيو هنا كنخدمو فقط بلونكادرومون. الوغ دونك نمشيو نكملو. دونك supposons que un supérieur à 1. دونك شي حاجه اللي ولات عندنا. دونك on a un supérieur à 1. دونك هنا شنو عندنا؟ الوغ هنايا راه عندنا 5 sur 6. داكوغ. un plus 1 sur 6 ce qui fait هنا غادي نضرب في 5 sur 6 وحتى هنايا نضرب في 5 sur 6. الوغ غتولي 5 sur 6 un supérieur à 1 fois 5 sur 6. Bien sûr غتولي عندنا هادي فاسيلمون. غتولي عندنا هي 5 sur 6 un supérieur à 5 sur 6. ابري شنو غادي نزيد؟ غنزيد داكشي اللي عندنا هنايا اللي هو شكون؟ اللي هو 1 sur 6 وهذا. دونك غادي تولي عندنا 5 sur 6 un plus 1 sur 6 supérieur à 5 sur 6 plus 1 sur 6. alors دونك شنو هي هادي كامله دابا؟ دونك هادي كامله غادي تعطينا شنو؟ غتعطينا un plus 1. دونك يعني غتولي عندنا un plus 1 supérieur à 5 sur 6 plus 1 sur 6 اللي هي 1. فينالمون شنو غادي نقولو دابري صافي. دونك هنا حنا في الاول شنو قلنا supposons que un supérieur à 1 montrons que un plus 1. دونك مشينا مونطرينا بلي ان un plus 1 راه كبر من واحد. فينالمون دونك شنو غادي نقولو دابري le principe de récurrence on a pour tout n appartient à n un كبر من واحد. دونك بالتالي حنا شفنا اول تيب اللي كيكون في لي ناسيونال. داكوغ. Alors, غادي نمشيو دابا l'autre type. Donc, deuxième cas, on a u0 est égal 3, u1 plus 1 est égal 4, u1 plus 3 sur 3, u1 plus 4. D'accord, la question, on va montrer par récurrence que u1 supérieur strictement à n, supérieur strictement à 1 pour tout n de n. Alors, donc, ركز معايا مزيان. دونك هنا ملي كيعطينا هاد القضيه دي شنو كنديرو؟ الوغ الا كنا في الدوزيام كا كيف ما قلت قبيله الدوزيام كا هو شنو؟ هو إلا كنا u1 plus 1 est égal à un plus b على cun plus d. داكوغ. الوغ إلا كنا في هاد الكا كنديرو لا ديفيرونس وطلب مني انني مونطري واحد u1 كبر من واحد لو نومبر a ولا u1 صار من واحد لو نومبر a. دونك شنو كنمشيو بدوك لي زيتاب اللي بدينا فيهم قبيله ايطاب 1 والايطاب 2. ولكن باش نمونطري بلي ان ديك الساعه u1 plus 1 واش كبر من واحد لو نومبر ولا صغر من واحد لو نومبر شنو كنمشي كندير لا ديفيرونس وهي اللي غنشوفو دابا. داكوغ. الوغ ركزوا معايا. دونك نمسحو هادشي. الوغ ايطاب 1 دونك شنو غادي نديرو بوغ étape 1 pour n est égal 0 on a u0 supérieur strictement à 1 car u0 est égal quoi? Est égal 3.
دونك هادي ايطاب الاولى. ايطاب الثانيه دونك كنقولوا سوا n appartient n. donc supposons que un supérieur strictement à 1, montrons que un plus 1 supérieur strictement à 1. دونك كيفاش غادي نمشي نبين دابا هادي بلي ان ان بلس 1 كبر من واحد؟ هنا فين قلت لكم كنديروا لا ديفيرونس. الوغ شنو غادي نمشيو نديرو؟ غادي نمشيو نحسبوا ان بلس 1 موان شكون هاد لو نومبر هذا اللي كيكون عندنا هنا صافي، حيت كيدوز لوطخ كوتي. دونك نمشيو نكالكوليوه في الاخر غادي نوصلوا لواحد ليطاب. هذاك الشيء اللي خصنا نوصلوا ليه خصنا نبينوه بلي انه سوبيريور ستريكتومون ا زيرو، ما عليناش. الوغ شنو عندنا دابا؟ عندنا ان بلس 1 تيغال 4 ان بلس 3، 4 un plus 3 sur 3 un plus 4 sur 3 un plus 4 moins 1. Donc finalement, je vais dire 4 un plus 3 sur 3 un plus 4. On va dire واحد المقامات. Donc ça se voit A sur B moins C. Donc هاد ال B كتضرب مع هادي شنو كتولي لينا؟ A moins C fois B sur B. D'accord? Donc هنا غادي نديرو moins 1 facteur 3 un plus 4. Alors شنو غادي تولي عندي ديك الساعة؟ تولي عندنا 4 un plus 3 moins 3 un moins 4. Attention, le signe راه كيمشي مع الأول وكيمشي مع الثاني. D'accord? Donc هنا attention ردوا البال من هادشي. Alors, donc on a 3 un plus 4. نكملو. هنا 4 un moins 3 un donc شنو غادي تعطينا؟ غادي تعطينا un moins 1 sur 3 un plus 4. صاي. دونك هنا ملي كتوصل لهاد المرحلة هادي شنو كتمشي كدير؟ كتمشي كتيتودي لو سين ديال هاد الشيء اللي الفوق بوحديتو ودير هادشي اللي لتحت بوحديتو. خاصك تبين بلي ان هادشي كامل هادشي اللي وصلتي ليه اللي هو مثلا A sur B خاصك تبينو بلي انه سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. داكوغ. دونك هاني هادشي اللي غنمشيو نديرو. الوغ باش غادي نبداو انا شنو سيبوزينا حنايا؟ سيبوزينا بلي ان ان مالها سوبيريور ا 1. داكشي اللي غادي نديرو انا ان سوبيريور ا 1 امبليك كوا؟ امبليك بلي ان ان موان 1 راه سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. on a encore عاوتاني ديما دونك الفوق كيفاش لقيت لو سين ديالو بلس دونك بوزيتيف. يبقى نشوفو لتحت لتحت راه سا سوفو بوزيتيف مي نبينوها. الوغ ان سوبيريور ا 1 امبليك بلي انه 3 ان سوبيريور ا كوا؟ سوبيريور ا 3. دونك مشيت ضربت هنا في 3 حتى هنا في 3. علاش؟ حيت عندي انا هنا 3 ان. داكوغ. دونك غادي نزيدو 4 دونك 3 ان بلس 4 سوبيريور ا كوا؟ دونك نزيدو 4 هنا ونزيدو 4 هنا دونك كتولي لنا 7. صافي سا سوفوا 7 أكبر من 0. دونك هادشي كله راه بوزيتيف، يعني الفوق بوزيتيف والتحت بوزيتيف. دونك un moins 1 sur 3 un plus 4 supérieur strictement à 0. داكوغ. دونك اون فوا كنقولو هنايا شنو هو هاد الحساب اللي وصلنا ليه حنايا؟ هاد الحساب هذا هو alors un plus 1 moins 1 supérieur à 0, c'est-à-dire un plus 1 supérieur strictement à 1. donc finalement شنو كنقولوا d'après une fois كنوصلوا لهاد المرحله صافي دونك سالينا تقريبا هذه المرحله الاخرى ديال الكونكلوزيون d'après le principe de récurrence on a pour tout n appartient à n n supérieur à 1. d'accord. donc بالتالي في هذا الفيديو هذا فهمنا دو تيب في الريكيرونس. التيب الاولاني اللي كيكون عندنا سهل اللي هو هذا ا ان بلس
بي هنايا كنديرو فقط لونكادرومون. دابا شفنا التيب الثاني اللي هو ا يو ان بلس بي على سي يو ان بلس دي، وهنا اللي قلت لكم كنديرو فيه لا ديفيرونس. داكوغ. دونك هادو هما جوج ديال لي تيب اللي عندكم دابا في الناسيونال. دونك كاين هذا وكاين هذا.